بالشفا. لك يا حكيم قلبي قلبي عم يوجعني، شو هذا شوكولا؟ قوم تفضل اقعد محلي. حكيم والله هو. لا استغربت بس. والله حكيم، هو يا حكيم، والله هو هيك الحكيم، هو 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 الحكيم. ما لي علاقة بالحكيم. شو بدي روح؟ شو بدي روح؟ خبرني شو عم بيصير معك. عم ضل موتر، عم ضل ضايش راسي. إذا كنت مضايقة كثير بتاخذ حبة وافر قبل ما تنام. ايه وراجعني بعد شهر. ماشي، مشكور يا حكيم. الله معك. شو صاير هون؟ واقع عن طابق 11، لا بيتحرك ولا بيحكي. بيي اجى الحكيم صاحب العيادة.